ارجع. فشة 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 فشة. على كل شيء قدير ونشهد أن سيدنا زيد 257 رحمهم الله، الله يرحمهم إن شاء الله وبرحمة الله الواسعة. وهذو راهم يواسموا على الوطن وإنا لله وإنا إليه راجعون. وربي إن شاء الله يعطي صبر لأموالهم جميعا إن شاء الله. هي كارثة وطنية على كل حال، ونتمنى لهم كل الرحمة. هذا 257 وهذا الناس كانوا راح يؤدوا واجب وطني، ما كانوش راح يفرحوا ولا راح كذا، ونتمنى لهم كاع الرحمة. ضحايا هذا الحادث الأليم اللي مس الجزائر كلها، وطبعا نعزيو عائلات ضحايا هذا الحادث الأليم وندعو لهم الرحمة.